اللواء رجائي فارس، سأعود لي اللواء حسن. طبعا من خلال قراءتي السريعة والمتواضعة حول هذه العملية التي أتشرف أن أكون جزءا من طرح هذه الناس. أنت كنت في التدريب وأنت كنت في أيضا نقل السلاح. حدثني عن طبيعة دورك في هذه العملية. عايز أقول الرئيس عبد الناصر لما رفع شعار القومية العربية لم يكن يناول بالكلمات مطلقا، ولكنه رفع شعارا يؤمن به إيمانا كاملا وتاما وحتى آخر ساعة من ساعات عمره الذي انقضى سريعا. عاش جمال عبد الناصر مخلصا لعروبته، مخلصا لمنطقته كاملة. ويعني عايز اقول برضو انه القومية العربية هي المدخل الوحيد للخروج مما نحن فيه بعد سنوات من مضي عبد الناصر عن عالمنا. لكن يعود عبد الناصر بمبادئه ليقرر للكل ملوك ورؤساء والى اخره انه لا بديل لقيام ونهضة هذه الامة الا بوحدة كلمتها ورفع شعار القومية العربية. تمام. بدون ذلك نحن الشتات، نحن الشوارد صحيح الهائمة في فضاء هذا الكون يتحكم بنا أخس الناس وأخس الأناس. طيب أحييك على هذه المشاعر، وحتى بصراحة أنا أقول لك منه على المستوى الشخصي يعني كان شرف كبير لنا أن نسجل معكم وأن يكون جسر هذا الشرف الرئيس علي ناصر محمد بما له من خبرة وما له من إنسانية أيضا كبيرة جدا. اكتشفنا جزء قليل منها اليوم، نحن نعرف أنه بهذه الصفات العميدة. باختصار سيادة اللواء، دورك الأساسي في هذه العملية. بعد أسبوع من وصولي إلى مقر العملية في تعز تم إيفادي إلى منطقة البيضة، وده كان في الشهور الربع الأول من سنة 64. والبيضة كانت مركز عمليات متقدم وإمداد بالأسلحة والذخائر والمعدات. وفضلت في البيضة لغاية النص الثاني من سنة 64. وفي الفترة دي سجلت العمليات في قطاع الضالع والرطفان والحاملين والشعيب والحبيلين. سجلت العمليات في هذه المنطقة، ودي اللي أنا كنت مختص بيها. فطبعا بقية الجبهات كانت شغالة تمام 24 قرار. لكن في هذه الفترة تصاعدت العمليات بصورة غير عادية، وكانت إذاعة عدن أسبوعيا تذيع نشرة عن ضابط التخريب المصري بالاسم رجائي فارس، وإن احنا بنتابعك وهنجيبك. ثم انتقلت إلى مقر العملية في تعز، وكنت مختص بنفس هذا القطاع: الحواشي، رطفان، الحلمين، الشعيب، الضالع. في فترة ما سنة 65 انتقلنا بقى من 64 ل 65. نلاحظ تراجع مستوى العمليات في عموم الجبهات، وبدأ بعض الثوار يتصلوا بنا بشكل مباشر. لم تكن العملية صلاح الدين، ودي جزئية أنا أحب أركز عليها جدا، لم تكن العملية صلاح الدين تهدف إلى إيجاد جبهة التحرير أو إلى إيجاد منظمة التحرير، لكن كان هناك هدف أسمى وتكليف من الرئيس عبد الناصر، وتعلم مدى انتماء رجاله والشعب العربي والشعب في اليمن والشعب في الجنوب باسم عبد الناصر وقوميته وعروبيته. تمام؟ هذا التكليف كان هو الهدف والأساس: جلاء الاستعمار البريطاني عن عدن. هذا هو التكليف اللي قاله عبد الناصر سنة 64. ومن هذا التاريخ 24 أبريل 64 ده كان تكليف واضح ومهمة محددة تماما لابد من تحقيقها بأي صورة من الصور. بعد هذا التصريح اللي كان في شهر أبريل طلع وزير الدفاع البريطاني وقال
نصا في مجلس العموم أن بريطانيا لن تتخلى بحال عن قاعدتها في عدن. ده بعد تصريح عبد الناصر بشهر ونص. ثم بعده طلع وزير الخارجية البريطاني في مجلس العموم بعدها بشهرين برضه وقال نفس النص ان بريطانيا لن تتخلى ابدا ولن تغادر عدن المحطة التي تعتمد عليها في تجارتها مع الشرق. محطة بحرية لها قيمتها، لها اوضاعها وتاريخية ومعاصرة، وازدادت قيمتها بعد قناة السويس، وازدادت قيمتها بعد البترول وحلول محل الفحم والى اخره والى اخره. نقول ايه؟ وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى، بمعنى انه في فتره زمنيه محدوده جدا ما بين تصريح عبد الناصر في ابريل 64 وبعدها بشهور تصريح وزير الدفاع ووزير خارجيه انه نيفر مش هيحصل، ثم 29/11/67 يغادر اخر عسكري انجليزي عدن. هذا ما استطيع ان اقوله مؤكدا ان الجبهه القوميه كانوا يعني في القلب، جبهه التحرير ورجالها كانوا في القلب، كل رجال الجنوب العربي كانوا في القلب تحت شعار واحد: التحرير والحريه للجنوب والحريه للشعب في جنوب اليمن المحتل وفي اليمن. تحيه للرئيس علي ناصر محمد اللي اتاح لي فرصه التواجد مع احبابي زملاتي من بقي منهم يعني، وبأحيي اللي في ذمه الله، وأحيي الاخرين اللي ما سمحتش ظروف الدوله كلها. نعم، ونحن نحييك ونحيي انكم ضيوف اعزاء وكبار على قناه اليمن.